لا اسمعوني منيح، رح أعيد القراءة. أول شي قرأنا آخر سطر لعند لينا، ولا قرأنا كلياتنا؟ تمام، أنا رح أقرأ. ست بهار، آخر سطر وصلنا لحديت رقم 5 ما كملنا، يعني من رقم 5 وطالع ما كملنا آخر سطر. تمام، لينا اقرأي 5. هو هذا أنا. okay. ري، سي، شي، تي، أو، أو، في، ي، زي. تمام. 6. ر، س، ش، ت، و، أو، ف، ي، ز. 8. 8 هون رؤى. رؤى، رؤى ريد. رؤى عم تسمعيني؟ تمام. 9. و، س، ش، ت، أو، أو، ف، ي، ز. تمام. 10. آمنة، نحاول ما نتأخر على الفوتة مشان ما يروح علينا الدور. وبياض الثلج ممكن تحكي؟ بياض الثلج، ها سامعني؟ بياض الثلج، فتحت الميكروفون ورجعت سكرت. نعم نعم نعم. رقمك 7. تمام. نعم. بس يصير دورك اقرأ، إذا بدك اقرأ هلأ 7، اقرأ هون آخر سطر. أقرأ السطر الأول؟ الآخر سطر بس، رح أرجع له. آخر سطر؟ إيه. ر، س، ش، ت، أو، أو، ف، ي، ز. تمام، شكرا. 9 سهر، قرأتي؟ نعم قرأت. 8 رؤى، ما قرأتي؟ رؤى؟ نعم. ر، س، ش، ت، أو، أو، ف، ي، ز. نعم. آمنة قرأتي؟ آمنة؟ وفاء 11. نعم. 6. ر، س، ش، ت، أو، أو، ف، ي، ز. تمام. 12 بشرى. نعم. ر، س، ش، ت، أو، إي، ف، ي، ز. بشرى، انتي كانوا بتعرفي الأحرف قبل؟ على اليوتيوب أباوع. تمام. الأو عندك صح 100%. 13. ر، س، ش، ت، أو، إو، ف، ي، ز. 14. ر، س، ش، ت، إو، أو، ف، ي، ز. لا، هي إيش؟ ب. ف بالضبط. ف. لا، ف. راح أقرأ وأنتوا اسمعوني. في حدا ما قرأ؟ تمام، الكل قرأ. رح أعيد من البداية. خلينا بالأحرف الصامتة هلأ، الصوتية برجع لهم. آ، ب، ج، ت، د، ا، ف، ج، yumuşak G، ه، ı، ı، i، i، j، k، l، m، n، o، ö، p، r، s، ş، t، u، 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 ü، ü، v، y، z. A، B، C، Ç، D، E، F، G، Ğ، H، I، İ، J، K، L، M، N، O، Ö، P، R، S، Ş، T، U، Ü، V، Y، Z. وقف التسجيل.